انت من الناس اللي بتقول ان معقدة ومحتاجة وقت ومجهود عشان اتعلم الورك فلوز الصعبة ديت، يبقى الفيديو ده معمول عشانك. النهاردة انا هقول لك ازاي تخلي ان لعبة في ايدك وسهلة جدا تعمل بيها اي حاجة. النهاردة هنشوف ازاي هنعمل ورك فلو كامل من غير ما نعمل ورك فلو اصلا. شوية كليكس هيعملوا لك ورك فلو، هيعملوا لك سيستم، سواء انت طالب او سواء عندك بيزنس او سواء موظف في مكان. خلينا نشوف هنعمل الكلام ده ازاي من خلال ان تمبلتس. يلا بينا. اول حاجه هنخش على الويب سايت بتاع ان وهنختار من القائمه اللي اسمها برودكت، هنختار تمبلتس. هيدخلنا على صفحه فيها كل التمبلتس اللي موجوده على ان لحد دلوقتي 6035 ورك فلو اوتوميشن تمبلت موجوده. لو انت متابعني وعملت معايا التشات بوت بتاع الفيديو اللي فات وعايز تبيعه، دلوقتي هقولك ازاي تجيب ايميلات العملاء اللي انت تقدر تتواصل معاهم وتقول لهم انا عايز ابيع لكم السيستم دوت. خلينا نشوف ازاي نعمل ليد جنريشن سيستم من غير اي ايفورت او من غير اي مجهود. يلا بينا. هنيجي هنا في السيرش وهنكتب ليد جنريشن سيستم، هيطلع لنا النتائج اللي موجودة، كل التمبلتس اللي موجودة بتاعت الليد جنريشن. تعال نختار واحد منهم وليكون على سبيل المثال ليد جنريشن سيستم جوجل مابس تو ايميل سكرابر وذ جوجل شيتس اكسبورت. خلينا ندوس عليه. هنا هيجيب لك الصفحة اللي بيشرح فيها كل حاجة عن التمبلت دوت، ايه الحاجات اللي انت هتستفيدها من التمبلت، ازاي شغالة، الايميل باترن ريكوجنيشن، السيت اب اللي انت محتاج تعمله. خلينا نشوف دلوقتي هنستخدم التمبلت دي ازاي في اقل من دقيقتين. بعد ما قرينا الديسكريبشن بتاع التمبلت واتاكدنا ان احنا عايزين نستخدم التمبلت ديت، هنيجي هنا فوق وهندوس يوز فور فري. هيفتح لنا الصفحه ديت وهيقول لنا عايز تستخدم التمبلت ازاي. انت لو بتستخدم الكلاود ورك سبيس هتستخدم اول اوبشن. لو انت مهستها عندك على الماشين او على الجهاز بتاعك زي ما سطبناها في اول فيديو او رافعها على سيرفر، هتحتاج تختار الاوبشن التاني. لو انت عايز تسيفها عندك as JSON ممكن تخليها as JSON بحيث تبعتها لأي حد يقدر يستخدمها ويمبورتها ويستخدمها على طول. احنا هنا هنختار الاوبشن التاني import على الهوستد سيرفيس. دلوقتي هو هيفتح الورك فلو عندنا، هيقول لنا ان هو عايز السيت اب بتاع الليد جنريشن سيستم. ايه السيت اب دوت؟ عبارة عن الكريدنشلز بتاعت جوجل شيتس. لو عندنا كريدنشلز هنقدر نستخدمها، لو ما عندناش كريدنشلز هنقدر نسيت اب نيو كريدنشلز من هنا. خلينا نسيت اب نيو كريدنشلز سريعا ونشوف هنعملها ازاي. هنروح على جوجل كلاود كونسول، هنختار جوجل اوث بلاتفورم، وهنيجي هنا عند كلاينتس وهنقول له كرييت نيو كلاينت. هنحدد الابلكيشن تايب ويب ابلكيشن، هنديله نيم يكون سهل وبيعبر عن اللي احنا بنعمله. هنا انا هسميه ان ليد جنريشن شيتس. بعد كده هنيجي على الاوثورايزد ريدايركت يو ار ايز، هقول له اد يو ار اي، وهرجع على ان هاخد الاوث ريدايركت يو ار ال هحطه في الاوثورايزد ريدايركت يو ار ايز. وبعد كده هقول له كرييت. هاخد الكلاينت اي دي هحطه في ان وهاخد الكلاينت سيكريت برضو هحطه في ان هنا مكان الكلاينت سيكريت. بعد كده هقول له sign in with جوجل، هيقول لي عايز تساين بأنهي ايميل، هساين بالايميل بتاعي. لو جاب لي الصفحة دي يبقى انت عندك ايشو في ال SSL certificate، جوجل مش عارفة تفيريفاي الاب بتاعك. بس احنا المشكلة دي مش هنحلها دلوقتي، احنا هنيجي هنا هنقول له go to الويب سايت بتاعنا. بعد كده هنختار select all، بعد كده نقول له continue، وكده نبقى احنا سطبنا الكريدنشلز. ودي اول خطوة عشان نشغل التمبلت. اخر خطوة هنرجع على جوجل كلاود كونسول، هنخش على البروجكت بتاعنا وهنخش على APIs and Services. من على الشمال هنا هنختار enabled APIs and Services، وهنا هنقول له enable APIs and Services. هنكليك هنا، بعد كده هنكتب له جوجل شيتس API، بعد كده هنكليك على جوجل شيتس API هنا وهنقول له enable. نفس الكلام بالظبط هنعمله مع جوجل درايف API. هنيجي على enable APIs and Services وهنقول له جوجل درايف API، بعد كده هنختار جوجل درايف وهنقول له enable.
كده مفاضلش غير ان احنا نروح على جوجل درايف ونكريت الشيت بتاعنا اللي هيتحط فيه كل الليدز او الايميلات بتاعه العيادات اللي لقيناها، لان احنا كنا بندور على دنتستس. بعد ما كريت الفايل على جوجل درايف هرجع على الورك فلو وهكونفيجر النود بتاعه اد تو شيت. هنزل هنا على فروم ليست، هختار اسم الفايل بتاعي، انا هنا سميته ليدز، وهقول له ان انت هتقرا من الشيت اللي اسمه شيت 1 جوه الفايل اللي اسمه ليدز. بعد كده هسيف ونشوف الورك فلو هتشتغل ازاي. وهي شغاله كده تعالى اوريك النودز دي معموله ازاي ومعمول لها كونفيجريشن ازاي. اول حاجه هنبدا هنا من التريجر واحنا مخلينه سيمبل هنا بكليك، ممكن نبداه بشات. بعد كده عندنا السكراب جوجل مابس، هنبعت ريكوست على جوجل مابس نقول له دور لنا على العيادات اللي موجوده. هنقول له ignore ال SSL issues وinclude الريسبونس هيدر والستاتس. بعد كده هنطلع على الخطوة التانية وهي extract ال URLs بتاعة الويب سايتس. النود ديت معمولة جافا سكريبت، وكل اللي هي بتعمله انها بتعرف regular expression، دي حاجة في البرمجة مش محتاج تعرف عنها دلوقتي، بس عشان نجيب الويب سايتات اللي بتبدأ ب HTTP أو HTTPS، أو ترجع لنا null اللي هو فاضي. بعد كده الخطوة اللي بعديها وهي إن أنا بعمل فلتر للجوجل URLs اللي أنا جبتها ديت، بتأكد إن الويب سايتس دي ويب سايتس حقيقية وشغالة، مش سكيما أو جي ستاتيك أو حاجات زي كده، مش محتاج تعرف الحاجات دي دلوقتي فور سمبلست. الخطوة اللي بعديها بريموف الدوبليكيتس، أنا عايز أي ويب سايت ما يطلعليش مرتين، وهنا الليميت بقول له هات لي بس 30 ويب سايت. بعد كده احنا هنا بنخش في اللوب دي، هنا انا بقول له بروسيس كل ايتم لوحده، يعني امشي ايتم باي ايتم او ويب سايت باي ويب سايت. بعد كده كل ويب سايت هيروح يسكراب الويب سايت دوت ويطلع منه الداتا. بعد ما هيطلع منه الداتا هيويت، هيستنى شوية عشان يتأكد ان كل حاجة اتقرت وتمام. بعد كده هيعمل اكستراكت للايميلز من الويب سايت، وده برضو ريجولار اكسبريشن عشان نعرف ازاي بناخد الايميلز. الورك فلو خلصت، تعال نروح نشوف الشيت، الداتا موجودة وكله تمام. وكده انت عرفت ازاي تروح تستخدم التمبلتس من N8N. عايزك تروح تستخدم ال 6035 تمبلت النهاردة. يلا اشوفكم على خير.